السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم مليحة ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الظروف والاحوال ان شاء الله. واخيرا يعني بعد غياب طويل هاني رجعت لكم فيديو جديد. الصراحة تلبية لبزاف بنات يبعثوا لي في privé: نور ولي، نور حطي لنا فيديو، نور وين راكي، نور شا عندك. والله يا البنات ما عندي ان شاء الله غير الخير. وهاد الغيبة اللي غيبت عليكم يعني الصراحة كنت ناوية اصلا ما نزيدش كاع نزيد نحط فيديو، يعني باش نكون معكم صريحه ما كنتش ناوية نزيد نحط فيديو، mais كما قلت لكم يعني بزاف ناس حاولوا معايا انه نزيد نحط هكا في القناة، نولي لروتيناتي هكا في القناة وكاع. وكاين انسان اللي زعما اصر عليا بزاف بزاف بزاف، وهذا الرجوع تاعي يعني تلبية له، واللي هو الزوج تاعي، يعني هو الوحيد اللي على باله شحال تعبت على هاد القناة. يعني من نهار فتحتها، من نهار اللي ما كاش عندي support، كان هو يشد لي التليفون وهو على باله شحال تعبت على هاد القناة. يعني دائما يقول لي: نور حمبوك ما تسمحيش في القناة تاعك، تعبتي عليها، حطي منا ملهيه. المهم واخيرا يعني راني رجعت لكم فيديو جديد. تقريبا درك راه قريب عام ما حطيت لكمش هكا فيديو تاع طياب، يعني خطينا من هذوك les vidéos تاع جولة في محل ولا هكا اللي كنت غير هكا باش كيما قالك ن camoufler حاجة الطياب هكا، ولا راني تقريبا عام ما حطيت لكمش. ان شاء الله كيما يقول لك يكون رجوع مليح ليا، وان شاء الله قناتي على بالي بلي غادي automatiquement كي غيبت هاد المدة كاع غادي قناتي يكونوا هاودين تهود، يعني ان شاء الله ترجع كما كانت وعلى هلا خير من اللي كانت. Donc هذا الفيديو اليوم البنات ما فيش واحد الوصفة هكا محددة، ولا هذا الفيديو فيه مقتطفات برك من الاسبوع. كي نويت انه نرجع للقناة هكا بقيت نصور لكم غير عفايس هكا خفاف، كيما هاد الوصفة هذه درتها معكم شحال من خطره يعني في القناة، العجينة تاعها اللي انا دائما نديرها، اللي هي فيها البيض، فيها السكر، فيها الخميره، فيها الزيت، الحليب، وفيها الفرينة. وفي التالي دائما نبغي ندير ديك مغرفه صغيرة تاع مارغرين نعاود ندخلها في العجينة. هذه العجينة تاعي اللي ندير بها هاد les salés. Donc كما قلت لكم يعني هاد الفيديو فيه مقتطفات برك من الاسبوع، ما فيش هكا وصفه محددة. ان شاء الله دوك في الايام المقبلة ان شاء الله نحط لكم وصفات وربي يقدرني ان شاء الله ونولي القناة كما كنت. هذه هنايا نهار الاربع. الصراحة البنات هذا الفيديو كنت غادي نحطها لكم نهار الخميس، بصح والله غير الوقت سبحان الله الوقت مفتون، والله ما كاين الوقت. هاد المبسس هنا راني ندير فيه، درته نهار الاربع الصباح، هادي على 6 الصباح، نوض الصباح بكري وجدته لبنتي، parce que كيما على بالكم نهار الاربع في العشية داروا الحفلة تاع يناير، وانا كنت صراحة مغيبه، كان عندي واحد الامور كنت مغيبه. يما لا ولادي خليتهم غير مع ماما، هي الحق لبست لهم، هي وجدت لهم، كيما حنا نقولوا هي سقدتهم، داتهم للمدرسة وكاع. ايا انا قلت نخفف عليها، قلت نوجد لهم كاع صوالحهم هكا ونخليهم لهم باش كي يجوا من المدرسة كيما قال هي غير تلبس لهم وتعدل لهم وتديهم. شنقول لها يعني الله يعطيها خير على خير ويعطيها الصحة ويعطيها كيما قال لك طوالة العمر. كيما قال دائما لقيتها في جنبي في الاوقات الصعبة، surtout في الاوقات الصعبة. يعني انا انسان نبغي نلقاه في الاوقات الصعبة، الاوقات الفرح نقدر نلقى روحي بروحي، بصح الاوقات الصعبة يعني نبغي الناس اللي توقف معايا. Donc ما ننساش خيرها، والله ما ننسى خيرها، لا هي للوالد تاعي. كيما هنا راكم تشوفوا وجدت سليله الهنادي، سليله المحمد اللي كتب ربي. والعشيه كما قلت لكم ماما غير لبستهم، لبست الهنادي قبيليه تاعها، لبست المحمد ثاني هو تقليدي وداتهم. انا صراحة في هذوك المناسبات موالف ندير لهم les cupcakes، ندير لهم حاجات حلوين وكاع، mais ما نكذبش عليكم البنات عندي مده ما درتش هاد العفايس، يعني هكا عفايس حلوين. Donc فضلت اني ندير لهم غير المبسس. وهذه هنايا الاربع في العشية، والله يا البنات لا جيت عيانه عيانه، يعني كنت حاكمه طريق وهكاك ودرت لهم يعني حاجة تقليدية. يعني ال moral تاعي كان طالع، وانا ال moral تاعي ما نكذبش عليكم ال moral تاعي كي يكون طالع اعطيني اللي تعطيني نديره. Donc درت لهم هذيك التشخشوخه هكاك، ما كاش عندي تريد، درت لهم غير التشخشوخه هذيك وجات شنقول لكم حلوة سكر، يعني هكا برك البز هكذا باش يفرحوا. وهنا البنات تاني كراني كنت normalement ندير في البوراك بالسلق. يعني قلت لكم هذا الفيديو غير استحملوا، يعني مقتطفات برك. هنا كان كما على بالكم راه الموسم تاع السلاق وكاع، يعني نغتنموا حاجة اللي تدخل هكا في السوق فريشكا وكاع، نغتنموا الفرصة ان نديروها. donc انا هنايا جا في خاطري البوراك بالسلق. درت هنايا البصل قطعته طرف صغار، درت الثوم حتى هو قطعته طرف صغار، ايا ودرت قليتهم غير شوية مع شوية زيت، ورميت هذاك السلق تاعي اللي كنت غسلته باكيد وقطعته طرف حتى هو. درته تماك وخليته حتى دبال. وكما على بالكم يعني السلق ديروا اللي ديروا شغل يهود، يكون عندكم جوج ربطات سلق دير لكم الطبسي صغير برك. درت فيه غير شوية ملح وشوية فلفل كحل وشوية كمون، وكنت قليت تانيك شوية صدر تاع الدجاج. وانا كنت قادرة يعني نخلط كما حنا نقولوا نخلط الصدر تاع الدجاج مع السلق، بصح انا وليداتي ما ياكلوش بوراك فيه السلق، donc c'est pour ça خليت كل حاجة بوحدها. كيما هما درت لهم بوراك تاعهم فيه غير دجاج بوحده، وانا تاعي درت فيه كيما راكم تشوفوا هنايا كي شغل طبقات دجاج وسلق والفرماج. وجا صراحة البنات والله غير جا من اروع ما يكون. كنت وليت درته حتى في دارنا، بصح يعني في دارنا درت فيه البيض كيما البريك التونسي. درت هكاك السلق حتى هو مع الدجاج مع الكفتة، ودرت الحبة تاع البيض شغل فقستها في الوسط، جا تانيك من اروع ما يكون. وشوفوا هنا البنات النتيجة تاعه، جا الصراحة روعه روعه، شهيتكم في الجنة. يعني راه مازال باقي السلق اللي تبغي ديرة، راه كاين السلق في السوق مازال ما قطعش. صراحة انا يعجبني بزاف، نتمنى تجربوه. حتى السلق يعني تقدروا ديروه شغل كغاتان، تقدروا ديروه بالبيض مقلي بالبيض. انا ماما ديرة بزاف بالبيض، يعجبها مقلي بالبيض. وهذا هنا les salés كانت جارتي بعثت لي منهم، يعني انا صحوا لي غير زوج حبات مع وليداتي، يعطيها الصحة جو ما شاء الله، الله يكثر خيرها كما قال. والحريره هنايا كنت دايرة la soupe تاع ال fromage normal، يعني حاجة تاع خفيف ظريف. وهنا البنات راني وريتكم حبيبه كنت درتها قلت لكم في دارنا هاد الخطرة، درتها بالكفته والسلق، ودرت البيض في الوسط هكا حتى هي تجي خفيفة من الداخل، وتجيك شغل البوراك تاعكم يجيش ناشف، يجي من الداخل مشمخ. تعجبني انا البوراك بالبيض. وريتكم هنايا برك مقتطفات. قولوا لي البنات نتوما كي راكم دايرين، ان شاء الله كيما قال كاع حباباتي واللي يبغوني واللي يسقسوا عليا دائما يسقسي عليهم الخير، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وتكون صحتكم كاع مليحة. خلوا لي تعليقاتكم لتحت في les commentaires، واي حاجة بغيتو هكا نعاود نحطها لكم في القناة تشوفوها في القناة حطوها لي تحت. ومن الافضل يعني تكون حاجة تاع اطيب برك، يعني les routines ما شكيتش صراحة، ما شكيتش نرجع ندير les routines، ما نعرف ممكن من بعد ما نولي شغل للقناة مليح ونتوالف عاود من جديد، بالك ممكن نعاود ندير les routines، mais ما شكيتش. يعني هنا البنات كنت دايرة قولوا لي عليه، كنت دايرة البركوكس، وجا في خاطري يعني بهاد الصدر تاع الدجاج بالتعمير. هي التعمير من الاحسن يكون بالكفته بقري، بصح عادي يعني انا نديرها بهاد الطريقة تاني كيجي ولا اروع. هنا شا عندي صدر تاع الدجاج اللي طحنتها، عندي مغرفه صغيرة هريسه، شوية تاع كمون، شوية تاع سكنجبير، شوية فلفل احمر، لا هذاك ماشي كمون سمحولي، هذاك فلفل الكحل، وشوية تاع الثوم والمعدنوس والبيض، ودرت جوج مغارف نتاع la chapelure. كاين اللي يديروا السميد، mais انا ما يعجبنيش بالسميد الصراحة، نبغي la chapelure. وتخلطوا كل شيء وديروا ال boudin تاعكم كيما هكا في papier film وتبلعوا عليه. يعني البنات شحال من خطره بال papier film، يعني انا هنايا بلعت ال boudin تاعي نعاود نولي نغلفه، نعاود نولي نغلفه، يعني واحد المرتين ولا ثلاثة هكا باه نضمن باللي الماء ما يدخليش للدجاج تاعي. وديروا قدره فيها الماء طابخ، يعني تكون تغلي فوق النار، وتحطوا les boudins تاعكم يطيبوا. انا هنا كنت درت زوج كيما راكم تشوفوا هنايا، وغادي نكون قطعت معكم هنا حبه تشوفوا كيفاش يجي الصراحة ولا اروع. انا هاد الوصفة الصراحة البنات ما نديرهاش غير مع البركوكس، نديرها حتى مع هكا الزيتون ولا سيما ال boudin تاعي نرقه، يعني نديرها رقيق باش الدواوير تاع هاد الدجاج تاعي كي نقصه ما يجيش شغل دويره كبيرة، تجي دواوير صغار. بصح انا بما انه كنت دايرتها مع البركوكس يعني عادي، هاد الدويره اصلا راني رايحة نعاود نقطعها على 4. Donc البنات قلت لكم هاد الطريقة تبغوا ديروها مع هكا صدر تاع الدجاج، يعني بالنسبة للناس اللي يعني كل واحد يقيس حاله، سبحان الله الناس ما هيش كاع باللحم بقري ولا غنمي ولا، كل واحد قيس روحه. ولا تبغوا ديروها قلت لكم بالكفته بقري. هاني هنا وريت لكم بركوكس تاعي كيفاش جا الصراحة ما شاء الله، ويعني ماشي حوحو يشكر روحو، mais انا بركوكس يجيني شباب. Donc البنات شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تسيوه. والبركوكس درته عادي عادي على طريقه بنات الغرب، يعني احمر، حنا نديرو بركوكس احمر ما نديروش صفر. غير هنا شوية في التصوير من داك l'éclairage تاع التليفون شوية يبان لكم شغل رايح للصفر، mais حنا نبغوا البركوكس الطعام وكاع هادو نبغوا الروا تاعهم يكون احمر. Donc البنات شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تسيوه تجربوه. ولا بغيتو ندير لكم البركوكس تاعي يعني فيديو وحده قولوا لي في التعليقات، وان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بالبركوكس. وهنايا هذا جارتي يعني ندوقها حتى هي الصراحة الحق ما تخلي عليا جميل، ما كما قال لك دار وحده. الحمد لله، يعني الله يلقينا دائما بالناس اللي خير منا. وهذه هي البنات، هذا شهو على بالكم راني شغل راني نمونطي في الفيديو مانيش عارفه المقاطع، شغل راني غير حاطه راني عاد يعني سمحوا لي البنات اليوم فيديو هذا راكم عارفين شوية بشوية عليا. هنا البنات بغيت نوريكم هاد la recette اللي راني نديرها بزاف، راني نديرها بزاف بزاف وتعجبني. هنا راني مقطعه البطاطا قطع، مقطعه البصل، وتقدروا ديروا تاني الطوماطيش. انا هنا ما كنتش دايرة طوماطيش واقيلا، mais يعني في الاغلب ندير طوماطيش حتى هو نقطعه قطع. هنا درت كاس فيه الماء، درت فيه مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره ومغرفه صغيرة تاع هريسه. درت هنا الزيتون تانيك اللي كنت قلعت له الملوحيه تاعه، درت وريقه تاع رند، درت les épices، المهم نتوما ديروها حسب الرغبة. انا درت فلفل كحل، درت فلفل احمر، ودرت شوية كركم وشوية ملح. وكما راكم تشوفون نديره في ال plat. انا هنا علاه درته في plat صغير parce que هذا ليا وحدي، ولادي ما ياكلوهش كيما هكا. يعني انا ولادي كنت دايرت لهم les sandwichs، كنت دايرت لهم يعني فطورهم وحده، انا هذا درته لروحي. تغلفوه كيما هكا papier film، زيدوا فوقه papier aluminium، ولا تبغوا هكا ال plat لا كان عندكم فيه بلاع تاعه l'essentiel، وتحطوه في الكوشة. والصراحة البنات يجي حلو سكر. انا مرات ما نديرش فيه الزيتون، قلت لكم ندير فيه الطوماطيش قطع صغيرة، وندير فيه الفلفل، يعني حتى الفلفل نقطعه قطع صغيرة، نخلط كل شيء وندفع في الكوشة. صراحة حتى كما قال ما يديش الوقت، يعني ما تقعديش واقفة على داك ال potager وتشعلي، يعني هذاك النهار اللي ديري فيه هاد la recette ما راكش غادي تشعلي النار. Donc ان شاء الله حتى هاد الوصفة تسيوها وتعجبكم. ودروك حبيباتي نقول لكم كان هذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله يكون فيديو خفيف ظريف على قلوبكم، وخلوا لي تعليقاتكم المشجعه اللي تعودتها عليكم دائما. وفي الاخير حبيباتي نقول لكم جميع وحده تقلقت عليا، وجميع وحده هنا راهي في هذا الفيديو تبغي نور، نقولها الله يعطيك حتى يرضيك، والله يبعد عليك كل بلا وكل هم، ولا هاد السنة في شي فرج ولا في شي حاجة، قولها ربي يفرج عليك ويفرج علينا اجمعين، وربي يبعد علينا شر الخلق والمنافقين واي واحد يبغينا الاذية وما يبغيش يشوفنا فرحانين. امين يا رب العالمين. والله يكاكينا بعيوبنا، والله يهدينا، والله يخرجنا من دار العيب بلا عيب ان شاء الله. ربي يحفظكم، يحفظ لكم وليداتكم وازواجكم، ويحفظ لي وليداتي وزوجي. نخليكم بخير غالياتي، ونلقاكم ان شاء الله دايما بخير. تهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف. الى فيديو اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.